يا سادة، مفيش أحلى في الدنيا من إنك أنت تكون بيتجلى عليك الله سبحانه وتعالى باللطف والرأفة والرحمة والود والجمال. ده كله هيكون عندك لما تعيش بالحنية، عيش بالحنان مع أولادك، هتشوف منهم أجمل ما أودعه الله قلب إنسان عندما يمن الله سبحانه وتعالى عليه ويرى رزقه الواسع اللي ربنا ادخره له، لما يلاقي الحنان في قلوب أولاده بيغمروه بالحنان، وكمان بيحسسوه إن النبتة اللي زرعها أتت بثمرة في كل وقت وحين منورة بأنوار رب العالمين. يا رب اجعلنا من أهل الحنان، ولا تمنع عنا يا ربنا هذا الأمان الذي يأتي من تجليك علينا يا رحمن، بأنك غرست الحنان طاقة للإنسان ليكون دوما يرى جمالك يا رحمن. يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، اجعلنا من أهل الحنان في كل وقت وحين.